الأكل هو مفتاح اللعب. يعني إيه الكلام ده؟ يعني كل نمط جسم له نسبة معينة من الماكروز أو الماكرونيوترينز أو المغذيات الكبرى اللي هم الكربوهيدرات والدهون والبروتين. النسبة دي لو دخلتها جسمك صح هتريحك وهتوصلك لهدفك بسرعة جدا. أول نمط جسم هنتكلم عن التغذية بتاعته الإكتومورف أو النحيف. لازم يدخل جسمه سعرات حرارية عالية، كربوهيدرات عالية وبروتين كويس. يعني من 40 ل 50% كربوهيدرات، ومن 25 ل 30% بروتين، ومن 20 ل 25% دهون. ركز يا وحش على الكربوهيدرات المعقدة زي الشوفان والبطاطا، وما تخافش من الأكل على فترات قصيرة علشان تعوض الحرق السريع. هنتكلم دلوقتي عن تغذية تاني نمط، الميزومورف أو الجسم الرياضي. عاوزك يا بطل تعمل توازن ممتاز بين كل الماكروز أو الماكرو نيوترانس أو المغذيات الكبرى اللي قلنا عليها، اللي هم البروتين والدهون والكربوهيدرات. خلي اكلك متنوع ومتوازن وما تقللش كربوهيدرات قوي علشان بس ما تخسرش طاقه. النسب زي ما هقول لك دلوقتي: 40% كربوهيدرات، 30% بروتين، و30% دهون. وزود بروتين علشان تحافظ على عضلاتك اللي بتبنيها بسهوله. اخر نمط هنتكلم عن التغذيه بتاعته الاندومورف او المليان سن. دخل جسمك يا وحش كربوهيدرات اقل، بروتين عالي، ودهون صحيه معتدله. النسب زي ما هقول لك: من 25 ل 30% كربوهيدرات، ومن 35 ل 40% بروتين، ومن 30 ل 35% دهون. قلل السكريات والكربوهيدرات البسيطة زي العيش الأبيض والمكرونة، وزود البروتين زي البيض والفراخ والسمك. وما تنساش الأكل اللي فيه ألياف علشان تشبع فترة أطول وتساعد في الحرق البطيء.